السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالستاتستيك السمستر 1. هذا البارتي 48 الجزء 48 اللي غادي يكون إن شاء الله هو الإبيزود الثاني بالنسبة للشرح ديال الشابتر ديال السيري كرونولوجيك سيري تومبوريل. في الفيديو الماضي الإبيزود الأول ديال السيري كرونولوجيك عرفتوا شنو هما السيري كرونولوجيك ولا السيري تومبوريل، امتى كنستعملوهم، وعرفتوا شنو هما لي كومبوزونت ديال السيري كرونولوجيك. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو اليوم غادي نشرح لكم لي موديل اللي كاينين في السيري كرونولوجيك. بالنسبه للسيري كرونولوجيك لي موديل اللي كيكون عندنا دو موديل، كاين لا موديل اديتيف ولا موديل ملتيبليكاتيف. دونك نبداو اول حاجه بموديل اديتيف. شنو هو موديل اديتيف؟ Modèle additif تيكون si on a un mouvement saisonnier d'amplitude constante dans le temps. يعني ملي كيكون عندنا داك لومبليتود ديال الموفمون سيزونيي كيبقى كونستون. ليكزومبل هو هذا كتلاحظوا دابا هنا، الا خدينا هذا ليكزومبل دابا، هذا هو الكومبوزونت سيزونيي، هو هذا. كتلاحظوا بان لومبليتود ديالو هو هذا، هو لومبليتود. دونك كتلاحظوا هنا هذا هو لومبليتود، هو كتلقى هاد البليتود كيكون كونستون، يعني جينا هنا كنلقاو نفس لومبليتود. دونك ملي كيكون لومبليتود ديال الموفمون سيزونيي كونستانت، هنا كنهضروا على الموديل اديتيف ولا سيري كرونولوجيك اللي هي دو موديل اديتيف. اوسي بالنسبه لهاد الموديل اديتيف هناك الا جينا لي مينيم هاد لي ماكسيموم لي بوين ماكسيموم ديال هنا ديال هاد السيو حتى لي بوين مينيموم، كنلقاو انهم كيكون عندنا واحد دو دغوات اللي هما باغاليل. هادو كيبقاو باغاليل بحال هكا، يعني كيبقاو بهاد الطريقه باغاليل. دونك موديل اديتيف امتى كيكون الا كان عندنا موفمون سيزوني دومبليتود كونستون. بالنسبه للموديل اديتيف تيكون فيه الجمع. المهم بصفه عامه الموديل اديتيف ايكغيك تي، يعني الفالور بروت كتساوي ترند. هنا الموفمون سيزوني ولا سيزونياليتي، هنا كاين واحد المونطون ولا واحد الفالور كيتسمى الفينومين اكسيدونتيل. المهم هذا ما كيتخدمش بزاف، ما كيديروش، زائد الريزيدويال لي كومبوزونط ريزيدويال. دونك بالنسبه لصفه عامه هاد السيتي الاغلبيه ما كيديرهاش. دونك حنا اغلبيه كنخدموا توجور لو موديل بحال هكذا في السيري كرونولوجيك، كنحاولوا نخدموا توجور لو موديل بحال هكا. هو كنديروا ايغريك تي كيساوي ترند زائد كومبوزونت سيزونيي زائد الكومبوزونت ريزيدويال. المهم هكا اغلبيه كيخدم بحال هكا تي زائد اس ان. بالنسبه لهاد الكومبوزونت اكسيدونتيل ولا كيتسمى سيكليك، هذا راه قليل اللي كيديروا بزاف. المهم الاغلبيه كنخدموا غير بهذا، يعني كنيجليجيو هذاك الموفمون سيكليك ولا الموفمون اكسيدونتيل. دابا نشوفوا النوع الثاني ديال لي موديل اللي هو الموديل ملتيبليكاتيف. الموديل ملتيبليكاتيف على العكس ديال الموديل اديتيف اللي قلنا فيه ان هادوك لي موفمون سيزوني كيكون عندهم امبليتود اللي هو كونستون. بالنسبه للموديل ملتيبليكاتيف هاد الموفمون سيزوني تيكون عندهم دي زومبليتود، يكون عنده امبليتود اللي هو تيتغير، يعني اما كيكون كرواسون ولا ديكرواسون. كتلاحظوها هنا هو لومبليتود في الاول، ها هو هذا لومبليتود. كتلاحظوا بانه ماشي كيتزاد، ها هو تزاد، هو كيتزاد، هو كيتزاد ماشي كيتزاد. دابا هادو غيبقى يمشيو هادو بحال هكذا حتى لواحد الوقيته غيتقاطعوا، ضروري غيتقاطعوا في واحد لو بوين.
هذا هو. باغ كونطخ بالنسبه للموديل اديتيف هادو كيبقاو باراليل ما كيتقاطعوش. بالنسبه للموديل ملتيبليكاتيف هادو لي دغوات ماكسيمال ولي دغوات مينيمال كما قلت لكم هنا دغوات ماكسيمال ودغوات مينيمال هنا كيتقاطعوا يعني ما كيكونوش باراليل. يعني هنا كيكون امبليتيد اللي هو صغير هنا كنطلعوا كيتزاد لومبليتيد باغ اكزومبل في هذا ليكزومبل هنا. دونك كيفاش كنعرفوا الموديل ملتيبليكاتيف؟ كنعرفوا الموديل ملتيبليكاتيف الا كان عندنا موفمون سيزونيي اللي هو عنده امبليتيد كرواسونت ولا ديكرواسونت. ها هو موفمون سيزونيي هو هذا. بالنسبه للفورميل ديال لا موديل الموديل ملتيبليكاتيف كنديروا الضرب. موديل اديتيف كنديروا الجمع. هنا كنديروا الضرب. هذه راه الضرب. دونك هنا راه الضرب هذا ها هو هذا راه الضرب. يعني كنشدوا الفالور بغيت كتساوي ترند فوا الكومبوزونت سيزونيي فوا لو كومبوزونت سيكليك ولا اكسيدونتيل فوا الكومبوزونت ريزيدويال. كما قلت لكم هاد الكومبوزونت سيكليك راه ما كنخدموش بها. يعني كنقتصروا غير على ترند والسيزونياليتي والكومبوزونت ريزيدويال. المهم يقدروا يكونوا شي بروف اللي كيديروا هاد الكومبوزونت سيكليك ولكن لا بليبار راه ما كيشدوش بعين الاعتبار. دونك يعني الى جينا نشوفوا هاد الموديل ملتيبليكاتيف نشوفوا لا فورميل ديالو كي غتكون. دونك لا فورميل ديالو غتكون ايغريك تي كتساوي ترند فوا الكومبوزونت سيزونيي فوا الكومبوزونت ريزيدويال. دونك هذا هو الموديل. دونك شنو الفرق بين الموديل اديتيف؟ الموديل اديتيف كيكون الجمع والموديل ملتيبليكاتيف كيكون الضرب. الفرق بيناتهم هو ان في الموديل اديتيف كيكون عندنا موفمون سيزوني اللي عندها امبليتيود ايغال. يعني هاد لي دغوات ماكسيما ولي دغوات مينيما كيبقاو باراليل. باغ كونطخ في الموديل ملتيبليكاتيف كيكون عندنا الموفمون سيزوني عنده امبليتيود اللي هو كيتغير يعني ماشي كونستونت. يعني اما كيكون كرواسونت ولا ديكرواسونت. وهاد لي دغوات ماكسيما ولي دغوات مينيما ما كيكونوش باراليل. يعني ضروري تقاطعوا في واحد لو بوين هذا. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل نحاول ندير لكم ليستيماسيون ديال لي موديل ديال هاد لي موديل هادو موديل سيري كرونولوجيك. نشوف كيفاش نحسبوا الترند كيفاش نحسبوا. كاين دو ميثود نخدموا بلا ميثود ديال لي موين موبيل ولا ميثود ديال لي موندر كاري اوردينير. يعني نشوفوا دوك كيفاش نحسبوا ديك العلاقه ديال اي كتساوي ا اكس زائد بي اكسيتيرا. نتمنى انكم استفدتم من هذه الاكسبليكاسيون هذه. ان شاء الله موعدنا في الفيديو المقبل باذن الله تعالى. كان معكم الاستاذ كريم ايكونومست.